مرحبا بكم. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ الحمد لله. درس جديد في محادثة التعارف باللهجة المغربية. ماذا تفعل؟ شنو كدير؟ ماذا تفعل؟ شنو كدير؟ بسم الله، ننتقل إلى الدرس إن شاء الله. مرحبا، ما هو اسمك؟ السلام، شنو سميتك؟ السلام، شنو سميتك؟ اسمي سامي، ماذا عنك؟ سميتي سامي وانت؟ سميتي سامي وانت؟ انا جاد، هل انت جارنا الجديد؟ انا جاد، واش انت جارنا الجديد؟ انا جاد، واش انت جارنا الجديد؟ اجل، اعيش في الشقة المجاورة. كنسكن في البارتمان اللي حداك. كنسكن في البارتمان اللي حداك. من أين أنت؟ منين أنت؟ من أين أنت؟ عفوا، منين أنت؟ منين أنت؟ أنا من فرنسا وانتقلت هنا مؤخرا. أنا طالب. أنا من فرنسا وتحولت لهنا غير مؤخرا. أنا طالب. أنا من فرنسا وتحولت لهنا غير مؤخرا. أنا طالب. بعض الجمل في المحادثة بالإنجليزية مقابلها بالدارجة المغربية. كيف حالك؟ كي داير؟ لاباس عليك؟ بالنسبة للذكر، أو كيف داير، كيف دايرة، عفوا، لاباس عليك بالنسبة للأنثى. كي داير لاباس عليك بالنسبة للذكر، كيف دايرة لاباس عليك بالنسبة للأنثى. تشرفت بمعرفتك. متشرفين. تشرفت بمعرفتك باختصار متشرفين. متشرفين. ماذا تفعل؟ شنو كدير؟ بالنسبة للذكر ماذا تفعلين؟ بالنسبة للأنثى شنو كديري؟ شنو كديري؟ ماذا تفعل للذكر، شنو كدير؟ للأنثى ماذا تفعلين؟ شنو كديري؟ شنو كديري؟ كم الساعة؟ كنقولوا شحال في الساعة أو شحال الساعة. شحال في الساعة أو شحال الساعة. شحال الساعة. شحال في الساعة. عفوا، ماذا قلت؟ اسمح لي شنو قلتي؟ بالنسبة للذكر اسمحي لي شنو قلتي؟ بالنسبة للأنثى اسمح لي شنو قلتي؟ بالنسبة للذكر اسمحي لي شنو قلتي؟ بالنسبة للأنثى. ما هو رقم هاتفك؟ شنو هي النمرة ديالك؟ شنو هي النمرة ديالك؟ شنو هي النمرة ديالك؟ بالنسبة للذكر والأنثى نفس الشيء، شنو هي النمرة ديالك؟ هل يمكنك تكرار ذلك من فضلك؟ تقدري تعاودي شنو قلتي عافاك؟ بالنسبة للأنثى تقدر تعاود شنو قلتي عافاك؟ بالنسبة للذكر تقدري تعاودي شنو قلتي عافاك؟ الأنثى تقدر تعاود شنو قلتي عافاك؟ الذكر. ماذا تعتقد؟ شنو بالك؟ شنو بالك؟ بالنسبة للذكر أو الأنثى نفس الشيء. شكرا على المشاهدة، لا تنسوا أن تدعمونا على الاستمرارية إن شاء الله. إلى اللقاء.